حضرتك كاتب وعالم كبير تعتز بيها مثلا؟ والله الواقع الآثار العراقية أنا كلها عزيزة علي وواكبتها، وقسم منها أنا استخرجتها في إيدي. بصورة شخصية عندي ذكرى لأثر جدا صغير، ومشاهد يعني كان يجب أن أجيبه عندي قالب. هو لو حصين نعم لو حصين موجود بالمتحف العقربي. المتحف ما عندك نسخة منها مثلا؟ لا، في المتحف ربما أحسن. فلو حصين مرسوم فيه مثلث وأرقام مسمارية وخط مسماري، هذه وجدتها أنا شخصيا، كنت مسؤول عن التنقيبات في الحفظ. طبعا لأول وهلة هذه هو شيء من الرياضيات بشكل هندسي، إنما المشكلة أي نوع هو يأخذ ويضع القضية، يضع الفرضية، يقول أقمت عمود على وتر والطلع كذا والمساحة كذا فأوجد طول أضلاع مجهولة ويعطي الحل. المشكلة بالرياضيات القديمة الأخ يجوز احنا شوية ابتعدنا عن الموضوع، أن الرياضي القديم لا يقول لماذا عمل كذا. الرياضي الحديث يجب أن يفسر الخطوات على أي مبدأ صار. فمثلا يقول قسم هذا على هذا، اضرب اثنين، خذ الجذر التربيعي، تخرج عندك النتيجة هنا هي الروح. لماذا؟ فأنا ظليت الواقع هاي أتذكرها 1948 نشرتها في مجلة سوما. المعنى اللغوي فاهمه، قسم كذا، لكن لماذا؟